كريتير ديال المنتوج ما يسمى. فهناك طموح زيتونة وكاين نوع من السيد، وكنشوفو هنا صور يعني ممتازة، وكاين هنا الإشارة بأن المنتوج محلي. ثم الفكرة الأخرى هي معطيات إضافية اللي كاينة في العلبة. يمكننا هنا نقراو ببساطة المكونات. كلشي كيعرف القيمة الغذائية ديال التمور، فهناك الإشارة لنسبة مجموعة من المكونات. فهناك الماء، الطاقة بشكل عام، والبروتينات مثلا 3 غرام لكل 100 غرام. دونك في كل 100 غرام كاين 3.5 غرام ديال البروتينات، وجمالي الدهون والكربوهيدرات ايضا، والياف اللي جد مفيدة، الفوسفور، البوتاسيوم، الكالسيوم، ومجموعة من الفيتامينات بحال باء 1 باء 2 وبي 6 والى اخره. الحديد ايضا بنسبة مقبول. بجانب هاد المعطيات هناك إشارة للترخيص والنوع ديالو، ثم هناك بطاقة تقنية على طريقة الإنتاج اللي جد مفيدة، طريقة الإنتاج والمكونات إلى آخره. ثم هناك تاريخ الصلاحية وطريقة التخزين أيضا موجهة للمستهلك اللي كيستهلك المنتوج. إضافة أخرى هو الوزن، فهنا كاين بوضوح الوزن ديال المنتوج. نحاول الآن نفتح العلبة. نشوفو التمور. فكما تلاحظوا جميع التمور الموجودة هي طبيعية، ولكن لاحظنا رغم أنه في الجودة ممتازة كيبان أصغر ربما من حجمه الحقيقي. وهذا الشيء لأنه تعرض لعمليات كثيرة في سياق الإنتاج ديالو اللي تجعلو يعني يكون قابل للحفاظ عليه من البرودة.